الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الناس سورة الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس من شر الوسواس الوسواس وسواس الخناس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة من الجنة والناس